قال لك كاينين العشاقه وكاينين الغلاقه. رونو كونغو يلا قال لي زيت مع مولاها اليوم الاخوان، اخر موديل الاخوان في الكونغو D65 2010 شهر 7 الاخوان. ال kilométrage اللي ضاربه ما تيقوش الاخوان، ضاربه 120,000. خديتها من عند واحد مول الحانوت، الطوموبيل كتبقى النهار كامل وهي مرتاحة ما كتحركش والو. قال لي كنسافر بها مرة مرة في العيد الكبير، هادشي اللي كاين. طوموبيل جديدة تبارك الله، فيها واحد التبيويطه هي اللي فيها هنا الاخوان، قاسو واحد مول بيكالا ما بغاش يصبغها، خلاها بحال هكاك، راه خصها غير ventouse وتجبدها الاخوان. المليح المليح والنقا، اللهم بارك. راس السوق ديال الكونغو D65، 6 ديال البيبان، جوينطات الومنيوم، ال kilométrage قلت لكم راه ما تيقوش، ضاربه 120,000. الله يبارك الاخوان تبارك الله. L'antibrouillard، 7 ديال الخيل، الضريبة 700 درهم، l'assurance ديالها 3000 درهم الاخوان. مولاها مهلي فيها، كيدير لها الزيت ديالها، Castrol، كياخذها من station، راه كلشي عندها في ال coffre الاخوان. 10 40 الاخوان تبارك الله. نسى عليا الطوارو اللي كتسخن واللي مقلوبة واللي متكيه واللي داكشي، نساه نضا تبارك الله. شو السيارة تبارك الله كيديرها في النظرة ديالها، تسر الناظرين. هذه راه خصها عشاق، عشاق ديال الكونغو D65. اللي كيقلب على ال moteur mécanique، moteur neuf تبارك الله، ناضي، فيها l'antigêne، ال vidange، ما عندك ما تبدل. 4 ديال البنواج قال لي السيد يلا بدلتهم، هما باقيين جداد ما كاملينش حتى 15 يوم. شو تبارك الله بنوات باقيين بالزغب ديالهم تبارك الله، الزغب جديد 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 القاطع الاخوان تبارك الله. انا راه عشاق، وجوج السويرتات d'origine، المسائل كلشي ناضي فيها تبارك الله. شو السيارة تبارك الله كيديرها في النظرة ديالها، راه تسر الناظرين الاخوان تبارك الله. كلشي باقي ديالها d'origine ديال الدار، حتى حاجة ما مبدله. الصالون les housses كلشي ناضي داكشي تبارك الله. Matriculation الاخوان ديال كازا 13 البرنوسي الاخوان، خديتها من تمايا. شوف تبارك الله الجاج باقي فيها original، ها هي 2010، داكشي ديال la maison، كلشي la maison la maison الاخوان. شوف تبارك الله هادو اللعيبات على حساب الضبابه باقي ناضيين راكبين، الجاجه d'origine ما عمرها تحلت تبارك الله. وال carrosserie تبارك الله نضا نضا نضا، الله يبارك الاخوان. فيروجات باقي original فاليو، حتى حاجة ما مبدله. طوموبيل ما ضاربه لا تماره لا عذاب لا والو، ما كانت كتهز لا تقول لا والو، داكشي علاش ما ضربتش kilométrage، ضربه 120,000 وعرفتي تسوقها. اللهم بارك الاخوان، تقرقيبه الاخوان ما كتسمعش فيها، la mécanique جديدة الله يبارك. ها l'antigêne، ها ال vidange ديالها 10 40، يلا مديور، راه عندي الورقة تما مقيده، داكشي كلشي باقي فيها تبارك الله. هادي الصندوقه ديالها داير فيها السوارت، الساروت ديال الروايد الكريك. شو تبارك الله، شو تبارك الله، طابله طابله جديدة الله يبارك، ما مقطعه ما والو، كتبان لك الطوموبيل ما ضارباش تماره، ما هزاش الثقل، ها مرتاحة الاخوان. ها وال carrosserie تا هو تبارك الله، ها les points ديال la maison كلشي جديد تبارك الله. انا اخويا ها الله يبارك الاخوان، الله يبارك. العظم جديد جديد جديد، هذه راه خصها عشاق، خصها عشاق اللي باغي يعشق الكونغو. والكونغو راه الله يعمرها دار، راه دارتها فرنسا وندمات عليها صحيحه، ما كتموتش، ال pièces موجود، الله يعمرها دار، الصح والامال اخويا. هز بها الوليدات وديرها للخدمة وديرها للتجارة، تبقى يربح. شو تبارك الله، ها هي هادي راه العشاق ديال D65 هما اللي غياخذوها الاخوان. هاد الطوموبيل moteur mécanique neuf 7 الخيل جديدة تبارك الله. شو تبارك الله، انا 6 ديال البيبان، جوج بيبان القدام، جوج بيبان الوسط، وجوج بيبان اللور، double coulisse، فيها جوج بيبان من هنا ومن هنا. كاينه الاخرى فيترينا بوحده. انا اخو شو السده ديال الباب كي دايرة تبارك الله. انا اخويا تبارك الله، شو تبارك الله، انا في النظرة ديال الطوموبيل كتعجبني السيارة تبارك الله، مسطرة، les pare-caisses ديالها جداد، داكشي ناضي. الله المليح راه باين اخويا، المليح باين، الله يبارك. انا اخويا، انا اخويا ال carrosserie جديد تبارك الله، ما كاينش الضرب، ما كاينش الجرح، ما كاينش مقلوبة متكيه، ما كاينش ريحه الطوني، ما كايناش في الطوموبيله الاخوان. تبويطه ما بغاش يصاوبها مولاها، مخليها بحال هكاك. انا اخويا كنزومي بكلشي، كلشي غنبينو لك في الفيديو، ما كاين لا bourrage لا والو. هذا راه وسخ، ها رملة، هذا ما بغا خصها تحيد ملي كيهبط الماء ديال الشتا تبارك الله. Carrosserie ديالها الله يبارك، البيسرينه مغلفه، ما مضروبة بالصمطه ما والو تبارك الله. انا اخويا carrosserie تا هو تبارك الله. انا اخويا المليح بين الاخوان، ما مقطعه ما مقلوبة، نسى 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 داكشي. كنبيع لك نضا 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 اخويا نضا. شو تبارك الله، carrosserie مليح، النويمرات حليب فيها تبارك الله، ما مبوريين ما والو. راه المليح الاخوان، راه المليح تبارك الله. داكشي ناضي، نسى عليا الطواره. راه كاينه كونغو وكاينه سميت كونغو، هادشي اللي كاين. كاينه كونغو وكاين اللي غير سميتها كونغو، باش تكون عارف هاد القضية هادي. شوف تبارك الله، انا اخويا ال coulisse الاخر ديالها تبارك الله. شو الحلة كي تيتحل، كاين اللي تتبغي تحلها ال coulisse ما تيبغيش تيتحل، تتجر وهو يتجر. ها انت اطلق كتسد، الله يبارك. ها انت الدجاجة الاخوان، الدجاج راه كيطلع مع السدان، ها كتسدها كيطلع مع السدان الاخوان. ها kilométrage راه ضربه 121,000 اللي ضاربه الاخوان بالضبط. انا اخويا بلاتي، هنا الدجاجة الاخوان كتسدها وفيها l'alarme، حتى l'alarme لا قاسها شي واحد كتبقى تزوي. ها الدجاج راه قلت لكم كيطلع مع السدان تبارك الله. شوف تبارك الله ال carrosserie كي داير مليح مليح مليح، نضا باينة الاخوان، النقا باينة الاخوان، الله يبارك. انا اخويا شوف تبارك الله ال carrosserie كي داير جديد، الله يبارك، مليح تبارك الله. العظم ناضي، carrosserie مليح مليح، ما كاينش ال bourrage، ما كاينش كسيده، ناضيه ناضيه. راه عشاق في المليح، راه ما كتبان لي الطوموبيل راه ريوقي كيهودوا عليها، ما كيبان لي المليح راه ما كنزقلوش. علاش؟ انا عشاق. كاين العشاقه بحالي تا هما كيبغيو المليح بزاف عليهم، يركبوا على المليح وكيتهلاو وكيشري الطوموبيل وكيتهلا فيها، كاينين موجودين. دابا شحال من واحد دابا باغي يشري وما لاقي ما يشري، راه النقا قليله الاخوان، surtout في هاد الحديد هذا، بحال هاد الحديد اللي مطلوب. الكونغو الله عمرها دار اقتصادية، دريويشه ديال الدراوش تبارك الله. تبارك الله. نمشي نتيري ال capot ديالها. الصالون فيه كيدير les housses يلاه مركبين باقيين جداد، les housses باقيين جداد، ما عندك ما تبدل، ال cache volant كلشي. ال kilométrage الاخوان شحال ضاربه؟ ضاربه 122، يلاه كملتها سقتها تبارك الله مليحة الله يبارك. شوف تبارك الله، شوف شو المليح كيدير في ال carrosserie، ناضيه ناضيه، نضا نضا، كلشي باقي d'origine تبارك الله. ماسك ما فيه لا ضرب لا جرح لا والو، les points ديال la maison كلشي ناضي، الشاسيات الكسيده ما كايناش، موتور جديد، l'antigêne، كلشي داكشي باقي بلاصتو، نص دوره، البومبا originale، ما ضرب والو الطوموبيل الاخوان. غنمشي غنديماري ليكم الاخوان وتسمعوا الضربة ديال الموتور كي دايرة تبارك الله. بالنسبة للثمن غنطلب فيها 9200، ونقاد شي حاجة قليله الاخوان، ولكن راه نقاع الاخوان، راه باش ما شريتيها راه رخيصة الاخوان الطوموبيل. علاش؟ واحد الوقيته هاد الطوموبيل ولاو الناس يقلبوا عليها باش ما كانوا ما غيلقاوهاش. علاش؟ حتى النقا ما بقاش فيها، غادي وكاين قارد، باش تكونوا عارفين الاخوان هاد الحاجة. تبارك الله الصالون جديد تبارك الله، كلشي باقي d'origine، البوانيات، levier de vitesse، ها انت راديو بلوتوث، شو تبارك الله كلشي باقي ديالها. ها انتما ها انت الدراكات، راه كاين الدراكه تلقاها طايحة كاع، ها انت الدراكه باقي كلشي، ها ال vidange يلا مديوره يلا مبدل، ناضي ها التاريخ ها كلشي، ما عندك ما تبدل، vidange complet يلا مديور، نص دوره en marche، موتور طيب تبارك الله، نص دوره ما كاين ما تسخن ولا كدا، ها ديماري كديماري كتقول لك انا معاك، بولات الصمته باقا خدامه، كلشي ناضي. راه المليح الاخوان، خصك تكون عشاق باغي كتقلب على المليح كتقلب عليه، كي ماشي هو ما كاينش عادي، موتور ما كاين فيه ما والو تبارك الله، ناضيه الله جوج ناضيه المليح. راه باين خصك تسوقها عاوتاني، الطوموبيل ما كتسوقها راه سوقه اخرى فيها عاوتاني، راك سايق على كونغو ماشي شي حاجة اخرى. الاخوان هاد السيارة الاخوان كتواجد بمدينة القنيطره، واللي عنده الاخوان شي سيارة بغى يدير معايا ال reprise مرحبا والف مرحبا، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله.